الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. دائما سلسلة دي جيستيون دي زاليمون اي ابسوربسيون انتستينال، الهضم والامتصاص المعوي، خطوة خطوة بدون تسرع. وصلنا أحبائي الكرام إلى الدرس رقم 3، وخصوصا المكونات. اش قلنا؟ كملخص بسيط جدا نمر عليه مرة الكرام. لي كونستيتيون دي زاليمون قلنا بان كاينين، شرحناه مزيان في الفيديو السابق وما قبل السابق، يعني اورغانيك عضوي ومينيرال. il existe deux types دي زاليمون، اورغانيك اي مينيرال. نحفظها، il existe deux types داليمون، اورغانيك اي مينيرال، معدنيه وعضويه. دون لا ماتيير اورغانيك عندنا دون لا ماتيير في الماده العضويه، دون لا ماتيير اورغانيك اون ديستينغ الليبيد، البروتيد، الجليسيد والفيتامين. الجليسيد السكريات، البروتيدات ثم الليبيد الدهون، ثم الفيتامينات، ياك. وقلنا دون لا ماتيير مينيرال، شرحناها بزاف في الفيديوهات السابقه. غتقول دون لا، هذا هو ملخص. وقف الفيديو كتب شي الملخصات راه باش غتجاوب ان شاء الله. دون لا ماتيير مينيرال في الماده المعدنيه، دون لا ماتيير مينيرال اون ديستينغ. غتقول له لي سيل مينيرو، الاملاح المعدنيه، لي سيل الملحق، لي سيل مينيرو الاملاح المعدنيه. وكاين لو. وغتقول لي رياكتيف. اشنو هما لي رياكتيف؟ هما داك الاشياء الكيميائيه، المكونات الكيميائيه التي نضيفها لاكتشاف مكون. دابا تنعطيك واحد الغداء، خاص نعرف واش فيه. هذاك الشيء اللي باش نعرف واش فيه راه غنستعمل واحد المتفاعلات باش يقول لنا اشنو، واش كاين الجليسيد، واش كاين النشا، واش كاين البروتيد، واش كاين الفيتامين اكسترا. اذا كاين لي رياكتيف، واحد المتفاعلات بحال الماء اليود، بحال مثلا لاسيد نيتريك، مثلا بحال بزاف، بحال اوكسيدات الامونيوم، فوالا، بحال نيترات الدرجه ونيترات الفضه. اذا هادو كاملين تيتسموا لي رياكتيف. حنا غنلخصهم ان شاء الله في الفيديو السابق. الفيديو السابق فقط درناه على حسب هذا ميزون نيفيدونس دو لاميدون. لاميدون هو النشا. كيفاش نبينوا بان النشا كاين في واحد الغداء، في واحد الغداء، في واحد المكون. شي مرات تكون عندنا لابوراتوار ديال التحاليل وتنديو واحد العينه ديال الماكله، وديك العينه ديال الماكله تنبغيو نعرفوا اش فيها. اذا اش نديروا فيها؟ تنديروا فيها بعض المكونات الكيميائيه باش نعرفوا اشنا هما. هذه قال لك سيدي باش تعرف الفيديو السابق ميزون نيفيدونس، باش تعرف وجود النشا اش نستعمل اخويا؟ ماء اليود او يودي. قال لك ماء اليود عدو يقول لو يودي اي دو كولور جون، هو صفر. ولكن مني تنكبوه فوق شي بياسه ولا شي غداء اللي فيه النشا تيتحول ليا بلو فيولي، يعني ازرق بنفسجي. يعني هاتا الا بغات تعرف واش كاين نشا، كب عليه واحد شويه ديال الماء اليود. الا ولات القضيه بلو فيولي يعني ازرق بنفسجي، غتقول بان كاين النشا. ولخصنا هذاك الفيديو كامل في هذه الجمله. قلنا لو يودي اي دو كولور جون devient en bleu violet، اسمع، en bleu violet، واللي تيولي عندنا ازرق بنفسجي en présence de l'amidon، en présence d'amidon يعني بوجود النشا. فوالا. دابا ان شاء الله درس جديد. اشنا هو درس جديد هذا؟ ميزون نيفيدونس. باش نوقفوا الفيديو نقولوا الملخصات. قلنا قبيله او ا بي سي دي او اف. دابا ميزون نيفيدونس، دابا غنكتبوا اف ان شاء الله كعنوان كبير. فوالا دو بوين. قال لك سيدي هنا ميز اون ايفيدونس، ميز اون ايفيدونس دي بروتيد، البروتيدات، فوالا. ميز اون ايفيدونس دي بروتيد. كيفاش غنقدروا نديروا هاد ميز اون ايفيدونس دو هادي بالعربيه بعدا كي بشويه ما نزربوش. قال لك سيدي كيف، فوالا ميز اون ايفيدونس، كيف نبين وجود البروتيدات. فوالا ميز اون ايفيدونس دو بروتيد، يعني كومون مونطري. ولكن ماشي جمله مزيانه، هي كومون. فوالا مونطري، كيف. انا نشرحها لكم. l'existence، voilà, l'existence des protides. voilà. هنا كيف بشويه علينا. هنا خويا هنا كومون، كيف. فوالا هاد كومون هي كيف. فوالا نبين وجود البروتيد بجملة مزيانة بالعربية.
كيف نبين وجود البروتيدات. إذا comment montrer l'existence de protéines. شوف فوالا قال لك اسيدي شدير غتشد اخويا واحد هنا قال لك اسيدي فيرسي كيلكو غوت داسيد نيتريك، واحد لاسيد نيتريك حمض نيترات فوالا. اذا قال لك اسيدي هنا بسم الله فيرسي كيلكو بعض فوالا كيلكو غوت بعض القطرات غوت كيلكو غوت داسيد واللي مهم بزاف داسيد نيتريك l'acide nitrique sur un morceau de pain. voilà زوينة. verser قم بصب verser quelques gouttes بعض القطرات quelques gouttes قطرات بشوية. انا عارف بالله احنا الهدف ديالنا هو نفسروا الشيء، يا ربي تكون عندكم الكونيكسيون، يكون الكونيكسيون متوفره. فيرسي هي قم بصب فوالا بعض شو اخويا كالكو هي بعض اختي الصغيره اخي الصغير صب بعض الغوت قطرات فوالا قطرات من الحمض النيتريك. هاد لاسيد ديما هو الحمض اقل حمض لاسيد نيتريك حمض النيتريك هو عبارة عن معدن تتباع اسيد نيتريك سيغ فوق هات خويا فوق ان مورسو دو بان قطعة فوالا قطعة خبز فوالا. التجربة نديروها ان شاء الله بشوية. هاتا عندنا ان شاء الله هنا واحد انبوب اختبار ها هو، وغنديرو هنا واحد طريف ديال الخبز هاتا هنا مورسو دو بان واحد شويه ديال لو بان، وهنا غنعقبو ندير واحد الحقنه احبائي الكرام فوالا. هاد الحقنه اش فيها فوالا فيها نيترات اسيد نيتريك فوالا. اش يوقع فوالا قال لك سيدي لوسك اون فيرس بشويه نكتبوا الجمله ونترجموها ان شاء الله ما خاسرين والو. اذا ان شاء الله هنا لورسك قال لك سيدي لورسك عندما لورسك اون قال لك لورسك نحيدو هاد خويا لورسك اون فيرس قال لك عندما نقوم بصب لورسك اون فيرس يصب لاسيد نيتريك عند صب حمض نيتريك فوالا سور ان اليمون فوق اليمون واحد الغداء سور ان اليمون اون اوبسيرف نلاحظ هادي الله يعطيك الصحة هادي مزيانة بزاف. اشنا هي اون اوبسيرف نلاحظ أقل نلاحظ لوسك اون فيرس لاسيد نيتريك سور ان اليمون اون اوبسيرف نلاحظ ان شونجمون. قالك سيدي هنا قول ان شونجمون يعني تغير ان شونجمون اون اوبسيرف ان شونجمون دو كولور. دائما اهم حاجة هي ملاحظة الالوان ان شونجمون دو كولور تغير اللون فوالا. اون كولور جون اباري قالك سيدي une couleur لون أصفر voilà une couleur jaune apparaît apparaît يظهر voilà apparaît une couleur jaune apparaît قالك سيدي en présence de بروتيد فوالا. هنا قال لك يا سيدي هاتا غنجيب واحد اللون الاصفر ها هو. قال لك يا سيدي غير تتصب شوف معايا غير تتصب حمض النيتريك الى هذاك الشيء ولا عندك واحد اللون اصفر فوق الغداء فوق داك لاليمون فوق داك المكون الغذائي صافي تتعرف بان كاين عندنا البروتيد. اذا اجي نترجم هذه لورسك اون فيرس بشويه حتى نفهموا ان شاء الله. لورسك
عندما لورسكي عندما اونفيرس عندما نقوم بصب عندما نصب لاسيد نيتريك حمض فوالا النيتريك سور ان اليمون فوق فوالا ان اليمون مكون غذائي احبائي فوالا اون اوبسيرف نلاحظ فوالا ان شونجمون دو كولور تغير ان شونجمون هو تغير اللون une couleur jaune apparaît une couleur jaune apparaît لون أصفر فوالا يظهر بوجود en présence بوجود البروتيد نتوما عندكم امتحانات فرنساويه اش غتقول؟ غتقول اسيدي بور نقول لكم واحد الجمله اللي غتحفظها فقط وتهني الوقت في هذا الفيديو كامل. قال لك اسني هات غتكتب اخويا بحال هكا هادي ملخص الله يرضي عليك. بور بروفي لي برهانه pour prouver l'existence الوجود pour prouver l'existence de lipides on utilise نستعمل قلناها on utilise حمض l'acide nitrique l'acide nitrique voilà si إذا كان si l'aliment change la couleur si l'aliment change la couleur voilà si l'aliment إذا كان الغذاء change la couleur قال لك en jaune voilà إذا إذا تغير اللون en jaune c'est l'existence du lipide voilà إذا pour prouver l'existence du lipide on utilise بحال هكا ولا pour prouver l'existence du lipide on utilise l'acide nitrique لمعرفة وجود الليبيد نستعمل حمض النيترات فوالا صافي. إذا تغير اللون باللون الأصفر فإنه وجود ليبيد. Si l'aliment change de couleur en jaune, donc c'est l'existence de l'acide, l'existence de lipides. Voilà. إذا هنا حاول أنك تحفظ شي وحدة في هاد الجوج هادو. فوالا pour prouver البرهنة pour prouver l'existence de lipides البرهنة على وجود ليبيد on utilise l'acide nitrique. وقف الفيديو ونقول هاد الجملة هادي وحاول تحفظ وبقى تعاودها. pour prouver l'existence de lipides on utilise l'acide nitrique. voilà si l'aliment change la couleur en jaune إذا تغير اللون إلى الأصفر c'est l'existence du lipide c'est l'existence إنه وجود ليبيد. voilà pour هنا لا تكسر utilise on utilise هي نستعمل voilà نستعمل voilà شكرا على انتباهكم وإلى اللقاء في فيديو مقبل أحبائي الكرام.